حد من بحر النكال هيقفل علي وين يمس ويمحيني لما رسمت أساسات الأرض وصلت خطاك لمست ليا وقلت لي طوبى للي يسهر كل يوم عند أفوامك وكلامك يبقى في قلبه ويعيش فيه ويغيروا مناخ هذا العالم ويصنعوا ويتنفسوك أيها الناس
المسيح إلينا، ويرتفع الموت ليعطوا مكان الحياة. اشرق يا رب بنورك وأزهر وجهك على أولادك وبناتك الخاضعين لرؤوسهم في كنيستك المقدسة، هذا المكان الطاهر الذي اخترت لكي تسكن فيه. اجعل يا رب يسوع المسيح شعب هذه الكنيسة شعب واعي وعارف بمشيئتك الإلهية، وليمتلئ من ملء معرفتك ومن ملء مشيئتك. عبدك يا رب أبونا أنطوني باركه بكل بركة سماوية، واستخدمه في هذا المكان ليمجدك ويعرف اسمك القدوس. بناتك وأولادك ليكونوا سبب إن أولادهم يا رب يسوع المسيح يكونوا متمسكين بكنيستك وعملك. فلا تغمق هذه الكنيسة أبدا طول الحياة حتى مجيئك، ولكن يا رب تظل مفتوحة لخدمتك. اجعل يا رب أيضا أولادك وبناتك سبب كرازة لأهل هذه البلد، واجعل يا رب أعمال كل واحد فيهم يا رب